السلام عليكم ورحمة الله، تحياتي للجميع. أهلا وسهلا بكم يا أصدقاء في فيديو جديد. منذ بدأت نشر محتوى على القناة تواصلت مع كثير من المتابعين والأصدقاء، ووجدت أن أكبر مشكلة تواجه معظم اللاعبين هي شح الموارد وكيفية الحصول عليها. لذلك جهزت لكم هذه السلسلة المجانية المكونة من 3 أجزاء رئيسية لشرح الاستراتيجيات التي أستخدمها شخصيا وما زلت أستخدمها حتى اليوم بعد 2 سنين من اللعب. المشوار أمامك طويل يا صديقي، فاللعبة لم تعد تقف عند المستوى 30 فقط، بل تم تمديدها إلى المستويات 31 وحتى 35، والتطويرات والتقنيات لا تتوقف وتحتاج دائما إلى الملايين من الموارد. إذا لم يكن لديك استراتيجيات ومفهوم واضح لجمع الموارد بالطريقة الصحيحة وتماشيا مع مسار استراتيجي للعبة واستغلال كل حدث، فستعاني كثيرا. أترككم الآن مع الفيديو، ولا تنسوا الاشتراك والإعجاب بالقناة وشاركوني بآرائكم في التعليقات. تذكروا دائما أنني أرد على جميع الاستفسارات ومستعد لشرح أي نقطة تحتاجونها، فقط اكتب لي في التعليقات وسوف أجهز لكم الشرح مباشرة. وأول موضوع نحكي فيه اليوم يا أصدقائي هو التواجد في تحالف قوي، تحالف مستوى الهدايا فيه عالية، مستوى التقنية فيه عالية، يوجد به لاعبين متفاعلين، وبالتالي أنت راح تقتصر عليك الكثير من الوقت بالحصول على الموارد. التحالف الفعال طبعا مستوى الهدايا بفرق معاكم كثير في تحصيل أو الحصول على الموارد والحصول على نقاط الVIP، لذلك أنك تتواجد في تحالف قوي هذا أمر مهم جدا. وأيضا تقنية التحالف تدعمك بشكل كبير، وخاصة تقنية التطوير يا أبطال، من ناحية البناء، من ناحية التقنية، وأيضا إنتاج الموارد. فهذا موضوع جدا مهم يا أبطال، إنك أنت تتواجد في تحالف قوي. كثير من اللاعبين دمروا مسيرتهم بهذه اللعبة بتواجدهم بتحالفات ضعيفة، وبالتالي ما قدروا يتطوروا بالشكل المطلوب، وواجهوا كثير مشاكل من ناحية الموارد، من ناحية سرعة التطوير. طبعا زي ما احنا شايفين يا شباب، عندنا مستوى هداية التحالف اللي انا اتواجد فيه حاليا في خادم 1005 تحالف DB3N. عندي مستوى هداية التحالف 31، بالتالي عندي كثير لاعبين نشطين. هذا دليل جدا قوي على انه هذا التحالف نشط وفيه لاعبين نشطين بينشئوا الحشود. لو كل لاعب مثلا يوميا انشأ فقط 15 حشد، انت راح تحصل على 1500 جائزة من التحالف، طبعا غير جوائز الشحن اللي بيقوم أعضاء التحالف. إذا كان التحالف فيه ريتان، فيه أعضاء بيشحنوا، فأنت بتستفيد من هدايا الشحن، وبالتالي راح تستلم هذه الهدايا اللي بتحتوي على الذهب والخبز والحديد وأيضا الجواهر. صحيح إنه جزء بسيط من الموارد، لكن هذا جزء أساسي ومهم جدا، لأنه أنت بتستلم، أنت تقريبا بتستلم يعني من 1500 ل 2000 هدية إذا كان التحالف جدا نشط، وخاصة بأحداث اللعبة المهمة مثل حدث الزومبي الغازي، فأنت راح تستلم عديد من هدايا التحالف يوميا. يعني راح تغيب عن اللعبة وترجع وتلاقي عندك هدايا التحالف اللي تدعمك واللي تخليك تتطور وتحصل على الموارد بشكل مجاني 100%. وبالتالي هذا الموضوع جدا جدا مهم يا أبطال، لازم تتواجد في تحالف قوي. طبعا مصادر الموارد في اللعبة كثيرة، وإحنا ما بنعتمد على مصدر واحد، إحنا بنعتمد على العديد من المصادر في الحصول على الموارد. وذلك طبعا يعني انت مش بتحصل من جهة واحدة او خيار واحد باللعبة موارد كثيرة، لذلك لازم نهتم بكل الامور من كل الحيثيات. موضوعنا الثاني يا ابطال راح نتحدث عن ادارة الحيوية، وكثير من اللاعبين بواجهوا مشاكل في الحيوية والحصول عليها من اللعبة. وموضوع الحيوية صراحة موضوع جدا بسيط، لكن اذا بتتمكن من ادارته بشكل ممتاز يوميا في اللعبة ما راح تواجه أي مشكلة صدقني في موضوع الحيوية. عندنا الآن لو انتقلنا إلى شريط الحيوية راح نلاقي إنه عندنا الشريط الحيوية من اللعبة بشكل مجاني، بيعطيني يوميا 120 بشكل مجاني. إذا أنا تركت هذا الشريط فارغ برجع بعد عدة ساعات بلاقي 120، تقريبا بتعبى مرتين في اليوم. الحيوية المجانية طبعا عند المهندس بتكون 75 إذا كان رقيها في خبرة في المهنة، وعند رائد الحرب بتكون 50 بشكل مجاني يومي، مرتين بيقدر يستلمها. الآن كيف احنا ندير الحيوية؟ في عندنا أصدقائي الحيوية اللي هي ضرب 50، في عندنا الحيوية ضرب 10، هذا مخزون. المخزون الموجود هون يا شباب احنا ما بنلمسه نهائيا، بنحاول نحافظ عليه قدر الإمكان، خاصة فئة 50. فاحنا يوميا كيف نخلص سباق التسلح الخاص بتعزيز الطائرة المسيرة؟ طبعا سباق التسلح الخاص بتعزيز الطائرة المسيرة احنا بنستخدم فيه 300 حيوية. الطريقة انه انا بقوم بشراء ب 300 جوهرة 100 حيوية من اللعبة وب 500 جوهرة. هذا الكلام يوميا يا شباب تشتري
ب 300 وب 500 وتبدأ بإنشاء الحشود. طبعا راح نحكي بعد قليل عن طريقة إنشاء الحشود. طبعا طريقة إنشاء الحشود مش طريقة عشوائية وفيها سر جدا مهم ولازم تستفيد منه وتستخدمه. طبعا الشباب لا ننسى انه احنا عندنا في متجر التحالف نقدر نشتري الحيوية، فبنشتريها بشكل اسبوعي، وعندنا في متجر الفي اي بي ايضا موجود عندنا الحيوية، اي مكان متواجد فيه الحيوية بشكل مجاني من اللعبة. وايضا نشتري من متجر الفي اي بي اسبوعيا يا شباب. هاي القطع لازم تحصل عليها اللي هي فئة ال50 الحيوية، لازم تحصل عليها اسبوعيا من متجر الفي اي بي ومن متجر التحالف. هم اضافوها في متجر التحالف من جديد، اما اللي موجوده من في متجر الشرف اللي اضافوها يعني دير بالك تصرف نقاط الشرف على الحيويه، احنا بنصرفها فقط على المخطوطات وعلى مكونات الزينه. والان راح اطبق تطبيق عملي امامكم عن الحشود. الان الحشود مش بطريقه عشوائيه، وما بنحشد بالطريقه اللي هي انك تحشد بجميع الفرق. هذا اكبر خطا انك تقوم فيه وانت قاعد يعني تحاول تحصل على الموارد من اللعب. طريقتي بالحشد كالتالي: انا بحشد على اكبر نخبه ممكنه بالفريق الاول. طبعا انت بتحشد على النخبه اللي ما بتخسرك جنود. الان احنا بنيجي على الفريق الاول، هذا الفريق الاول تبعي، بزيد بطل من الفريق الاول وبقوم باضافه البطله مونيكا. هون السر يا شباب، بطله مونيكا. الان انا راح اعمل حشد باستخدام البطله مونيكا، وراح اسوي حشد اخر بدون مونيكا، ونشوف شو الفرق اللي راح يعطينا اياه يا شباب. زي ما بنلاحظ الان يا شباب الفرق بين حشد باستخدام البطله مونيكا وحشد عادي. اذا نلاحظ هون في عندي فرق 100,000، يعني عندي هون 271,000 وهون عندي 176,000 في الحشد العادي، الحشد العادي بدون استخدام البطله مونيكا. اذا البطله مونيكا من ضمن مميزاتها عندها هون في المهارات زياده الضرر الواقع على الوحوش مقدار 13.5% في المعركه. ايضا هون النقطه المهمه اللي بنحكي عنها زياده مكاسب بموارد العمله والغذاء والحديد بمقدار 54% بعد هزيمه زومبي الحديد وزومبي الغذاء وزومبي العملة ونخبة النهاية. إذا تشتغل فقط على الزومبي وعلى نخبة النهاية، يعني بالأحداث الثانية ما بتشتغل، تشتغل فقط على نخبة النهاية والزومبي الغذاء والحديد والذهب. طبعا هون نطور مهارتها لمستوى 10 وهي كافية جدا. يعني لا ترقوا مهارات الأبطال البنفسجيين، من أكبر خطأ لو ارتكبناه بداية اللعبة إنه إحنا رقينا مهارات الأبطال البنفسجيين بالغلط، فبالتالي فقط 10 تكفيها. يعني مهارة اسمها السلبي صائد الكنوز، رقيها لمستوى 10 وبالتالي انت راح تحصل على زياده بالموارد. وبالتالي انا كيف استخدم ال 300 حيويه الان؟ فقط الفريق اللي فيه مونيكا بقوم بالحشد لحد ما اخلص 300 حيويه، وبنفس الوقت انتهي من سباق التسلح اللي هو تعزيز الطائره المسيره. طبعا يا شباب سباق التسلح تعزيز الطائره المسيره فقط استهلاك حيويه، استخدام بيانات الطائره نهائيا ما تستخدمها الا في يوم الاثنين اللي هو اليوم الاول في مبارزه التحالف. بالتالي انت يوميا بتقدر تحصل على الحيويه المجانيه من اللعبه وتخلص سباق التسلح، وتستفيد ايضا من هذا الشريط المجاني، حيث انك تستفيد منه برضه بالرادار. ممكن بالرادار تستفيد من هذا الشريط. الان راح نتحدث يا اصدقاء عن طريقه استخدام وزاره الداخليه بشكل الصحيح. طبعا وزاره الداخليه شباب تعطينا زياده انتاج غذاء 100% وزياده انتاج حديد 100% وزياده انتاج عملات 100%. وبالتالي استخدام وزارة الداخلية بهذه الطريقة يا شباب، احنا أكبر غلط نرتكبه أنه نجمع الموارد بشكل مستمر ونضيع علينا فرصة اللي هي وزارة الداخلية. أنا بروح على وزارة الداخلية وبقدم طلب وبنتظر دوري لحتى أحصل على ميزات وزارة الداخلية. وبالتالي يا شباب استخدام وزارة الداخلية كالتالي: الآن أنا بس أستلم وزارة الداخلية بقوم بجمع الموارد، وبالتالي إذا نلاحظ هون عندي الرقم 191,000. فهذا الرقم لما أنا أستلم وزارة الداخلية راح يتضاعف معي. خلينا نشوف لحد قديش راح يوصل بالذهب والخبز والحديد. الآن استلمت زي ما بتشوفوا صار عندي الرقم 257,000. لو رحنا على الخبز 297، شوف قديش راح تصير. زي ما تشوفوا صارت معانا 412، يعني قرابة النص مليون. إذا أنت بتضاعف الموارد لما تستلم وزارة الداخلية. ومهمة طبعا لمهنة المهندس، لأنه في مهنة المهندس الآن بفرجيكم بعد ما نجمع الحديد. زي ما تشوفوا أن الموارد قاعدة تزيد لما إحنا نستخدم وزارة الداخلية. مهم جدا انك تجمع الموارد وانت تستخدم وزارة الداخلية. يعني قبل ما تسكر اللعبة على سبيل المثال بقدم طلب على وزارة الداخلية، وبالعادة بيكون في عليها ضغط. انت شو بتعمل؟ بتحط اشعار
لما تيجي وزارة الداخلية بتفوت على اللعبة وبتجمع الموارد، وبنستمر على هذا النهج بجمع الموارد. هيك أنت بتستفيد أيضا من موارد إضافية. وإذا لاحظنا أيضا مهنة المهندس يا شباب، مهنة المهندس هون إذا بنلاحظ في عندنا خاصية اللي هي الإنتاج السريع. الإنتاج السريع يا شباب برضو كمان نستخدمها في مع وزارة الداخلية، حيث مثلا ممكن تستلم، أنت بتكون تستلم بالوضع الطبيعي بتستلم 12 مليون، لكن لما تستلم وزارة الداخلية وتضغط على الإنتاج السريع كونك مهندس راح تحصل على 18 مليون، راح تضاعف الموارد اللي انت بتحصل عليها. على سبيل المثال بحكي عن مورد الذهب تحديدا. بالتالي استخدام وزارة الداخلية إحدى الأمور التي تساعد جدا جدا بالحصول على الموارد بشكل مجاني من اللعبة. زي ما بنلاحظوا عندنا مجموعة من الأشياء اللي احنا بنقوم فيها. طبعا مهارة الإنتاج السريع كل 24 ساعة بيتم استخدامها مرة واحدة، وبالتالي انت بتبرمجها على حسب تواجدك باللعبة وايضا مع استلامك لوزارة الداخلية، وهيك انت بتكون استفدت من وزارة الداخلية بالشكل الصحيح. إذا وزارة الداخلية ما بتزيد إنتاج الموارد يا شباب، هذا مفهوم خاطئ. هي فقط لما تيجي تجمع الموارد من الحقول داخل القلعة، وبالتالي أنت بتحصل على زيادة إنتاج عند جمع الموارد من الحقول، وأيضا يستفيد منها المهندس. بدنا ننتبه يا أصدقاء أنه صناديق الموارد الموجودة في الحقيبة بناء على مستوى القاعدة تختلف الكمية الموجودة بداخلها. على سبيل المثال أنا قاعدتي مستوى 35، الكمية التي بداخل هذا الصندوق الذهبي الاختياري 3 مليون، وبالنسبة للخبز 4.75، وبالنسبة للحديد 4.75 أيضا. إذن بناء على مستوى القاعدة 30 تختلف عن القاعدة 35 في كمية الموارد الموجودة في صناديق الموارد التي موجودة في الحقيبة. لذلك حاولوا أن تحتفظوا بهذه الصناديق واستخدامها عند الحاجة. ننتقل للموضوع التالي. الموضوع التالي الآن هو نهب المزارع ونهب القلاع في الخادم. كيف احنا رح ننهب وكيف رح نستفيد من النهب ونأخذ حاجتنا المطلوبة؟ على سبيل المثال أنا بحتاج ذهب، كيف أحصل على أكبر كمية من الذهب؟